السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة عاملين ايه؟ معانا بوكو اكس 3 برو. الجهاز طبعا واقع في المية زي ما احنا شايفين، تضرر مناطق في البوردة، كونكتور البطارية، كونكتور الشاشة، طبعا مسار الانود متفحم تماما. انا ما يهمنيش طبعا هو مسار انود ولا مسار كاثود ولا مسار تغذية، ايا كان هو مسار ايه. انا بعمل اعادة ترميم ومن ثم التجربة، وبعد التجربة لو في اي مشكلة برجع اقيس نفس المسارات او نفس المكونات او نفس الدوائر اللي كانت متضررة من اخر. طبعا الفيديو ده للناس اللي مش عارفة تشتغل على البوردة او بتتوه في اعطال المية، او مش عارفة تروح فين وتيجي منين. في ناس كتير قوي بتخاف ان هي تشتغل في المناطق دي او في الاعطال دي. طبعا ده الخطين دول طبعا متاكلين تماما من الكونكتور ومتفحمين زي ما احنا شايفين كده، المسارين مقطوعين. هنبدأ ان احنا نظهرهم بالسلاح القطر كده بكل هدوء ونبين المسارات دي. طبعا عندنا المكثف ده على التوازي، مكثف طبعا الرجل بتاعته على المسار متفحمة، هنشيله خالص وهنظهر المسار بتاعنا. الرجل اللي على المسار، الرجل اللي هي التوالي، وفي رجل توازي اللي هي الارضي مش ملناش علاقة بيها، اللي هي في اتجاه اليمين. هنحط فلوكس ومن ثم هنقذر الرجلين ونراجع عليهم بالازير من جديد، بحيث ان احنا لما نيجي نلحم البريدج بتاعنا يمسك معانا بكل سهولة وبكل سلاسة. طبعا انا نظفت منطقة فقط، ما نظفت منطقة فقط، بحيث ان انا اشوف العطل بتاعي فين. ما ينفعش انضف المناطق كلها لان ممكن منطقة يكون فيها مشكلة وتتوه مني. انا هلحم بريدج بتاعي الجميل، بريدج طبعا محمل 0.03 ملي. نلحمه كويس في الرجل، وبعد اللحام نعيد عليه قياس تاني ممانعة، بحيث ان نتأكد ان الرجل مش لحمة في اي ارضي جانبي، او الممانعة بتاعتها موجودة مش مقطوعة. ننضف المكان كده كويس بحيث ان يظهر لنا الشغل بتاعنا. نشيك على لحام الرجل كويس، لحام البريدج كله تمام، والرجل الاخرى برضو مرحومة كويس تمام. هنقيس ممانعة على الرجل بتاعتنا، كله تمام 540 ممانعة، والرجل الاخرى او ال. لا تعني لي بشيء الاو ال، انا اهم حاجة ان هي متصلة. ادور على مكان اخر متضرر، لقيت باور امبليفاير، مسار التغذية الخاص بيه، تقريبا ده الواحد وتمانية من عشرة فولت، او خط الفي بي اتش باور او الفي سيستم، كله تمام مفيش اي شورت عندي. شيك على منطقة اخرى، لقيت في الاعلى توينر خاص بالشبكة، هبدأ ان انا انضفه كويس واتأكد من سلامة المكونات وسلامته. قلبت البوردة للجهة الاخرى، لقيت منطقة اخرى متضررة بجوار المايك الاعلى. طب المايك الاعلى ده جنبه مايك، ما ينفعش وانا بنضف التنر يخش المايك لان هيعمل لي مشكلة في المايك. تنظيف يكون بسيط كده بحيث ان مفيش حاجه تخش للمايك خالص. نضفت المنطقه دي كويس برضو كذلك. ادور على منطقه اخرى، لقيت حسيت ان الشيلد ده دخل له ميه، حسيت ان الشيلد هنا دخل له ميه. هتاكد قوي ان في ميه جوه ولا لا، بحيث ان انا ما ارفعوش، لان الشيلد بجوار المعالج، واحنا كلنا عارفين ان البوكو اكس 3 بيتلصم بحيث انه ممكن يتعمل له ريبورنج للسي بي يو، فانا مش عايز اسخن هناك كده اطلاقا. هشوف الكونكتور بتاع الشاشه بحيث ان انا مش عايز اغير لعميل شاشه. شوف الكونكتور، لقيت الكونكتور طبعا في نفس المنطقه اللي موجوده في الكونكتور اللي موجوده على البورده، نفس المسارين متفحمين تماما ومتاكلين. طبعا هنحس ان الرجل دي طبعا سايبه خالص اهي، اتحرك معانا. هنظهر المسارين، ولازم تتاكد ان المسارين مش مقطوعين من اسفل الكونكتور. لازم نتاكد المسارين مش، لان الجذع بتاع المسارين تحت الكونكتور بالظبط في نص الكونكتور. فانا هجيب الرجل ديت يمين او شمال بحيث ان انا اتاكد ان المسار مش مقطوع، المسار سليم زي ما انا عملت كده، المسار واصل للجذع بتاعه وكله تمام. هبدا ان انا اراجع عليه باللحام والازير. طبعا اعطال الميه سهله جدا وبسيطه، ما تصعبهاش على نفسك. انت بتبدا تشوف المناطق المتضرره فين، وبناء عليه انت بتوصل بسرعه. بتاخد منطقة وتراجع عليها بالتنظيف وبالنظر العيني وبإعادة ترميم للمسارات أو الأيسهات اللي داخل لها مية. موضوع المية ده أسهل أعطال في الدنيا هي أعطال المية، ولكن بتبقى سهلة قوي لو أنت الإيد الأولى أو أنت أول عملية صيانة ليها. لأن طبعا لما عميل آخر أو فني آخر بيروح يشتغل في الجهاز
ممكن يشتغل بطريقه غير طريقتي، فيرفع مثلا شيلدات او يرفع ايسيهات، فالعطل بتاعي ياخد معايا وقت اكبر وياخد معايا مجهود اكبر، واضطر ان دايره البحث بتاعتي تكون اوسع. تمام. ده طبعا لقيت السنسور او فلات السنسور متضرره كذلك بالماء، لازما اشيل الكربونه دي كلها وجميع الاكسده الموجوده على الفلاته بالسلاح واجرحها كده، بحيث ان نقاط التلامس الموجوده على البورده اللي هي التيست بوينت تلحم في المنطقه كويس. راجع كده واشوف اي مسارات مقطوعه، مسار تغذيه، مسار بروتوكول، اي حاجه من دي، كله ميد فول و14. عايزك ريلاكس جدا اثناء الشغل في اي بوردة. اعطال سهلة وبسيطة وجميلة، ولكن الاغلب يخاف ان هو يشتغل فيها. والفيديو ده للناس اللي مش عارفة تشتغل او تبدأ منين وتيجي منين. فيديو سهل جدا. الجهاز بتاعنا اشتغل تمام، اضاءة طبعا الشاشة دخلها مية من المنطقة العلوية، الحمد لله ما تخليهاش اي مية من المنطقة السفلية.